أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا وما أدراك ما ليلة القدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا ليلة القدر خير من ألف شهر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق